اعتذار ليه؟ زي ما قدمت اعتذار في ماتش الاهلي ليه وانسحبت. عايزين يعني نربط دول القرارين دولت ببعض. دي الاتفاقيه اللي حصلت اثناء انسحابه من الدوري قدام النادي الاهلي. فحصلت اتفاقيه، الله اعلم بقى مع مين، ان هو كاس مصر ما يلعبوش بالدوليين او ممكن يعتذر عنه. الدوري يرجع يلعب، ينسحب قدام النادي الاهلي، يديله 3 بونت ويريحوا 6 ايام. طب النادي الاهلي ساب البطوله كلها وساب لكم الكاس كله وقال لكم العبوا مع نفسيكم وصعبتوا علينا وخدوا بطوله بعيده عننا عشان ولا تيجي تقولوا التحكيم ولا النادي الاهلي التحكيم بيكسبوا بطولات. قاعدين النادي الاهلي يا كابتن رضا بعيد عن البطوله خالص. راجع انت برضك تجيب القصه كلها عشان تجيب سيره الاهلي وتقول اللي فيه اتفاق ان مش عارف الدوري تنسحبوا والكاس تلعبوا مش عارف بمين والاتفاق ده حصل فين. الكلام اللي حضرتك بتقوله ده انت مصدقه يا كابتن رضا عبد العال؟ يا كابتن رضا هو حضرتك لو ما اتكلمتش على الاهلي هيشاوروا عليك يقول لك اهو اللي ما اتكلمش على الاهلي اهو. الكلام اللي انت بتقوله ده مفيش حد يصدقه غير الاطفال الصغيرين، ومتهيألي الاطفال الصغيرين مش هيصدقوه برضه. مال الاهلي بالموضوع يا كابتن رضا؟ الاهلي ساب لكم الدنيا خالص، ساب لكم الكاس الصفيح تضربوا فيه مع بعض، وبيراميدز اللي هياخد الكاس. وهو ده بيراميدز هو اللي هيبقى منافس الاهلي بعد كده. يا كابتن رضا موضوعك مع الاهلي انتهى خلاص، انت اتكشفت. شوف لك حاجه جديده، الترند خلص بتاعك. الاهلي بيبقى بعيد عن كل حاجه بتتكلم عن الاهلي. الاهلي دلوقتي في حته تانية بعيد عن الزمالك خالص، والزمالك مش منافس ليه. احنا بنقول لك الزمالك صعب علينا سيبنا له بطوله برضه هو طلع منها. نعمله معاهم ايه تاني يا كابتن رضا؟ يا كابتن رضا لو سمحت ابعد بعيد عن الاهلي، ما تتكلمش عن الاهلي، لا اما تتكلم فنيا عشان خاطر نقدروا نسمعوك ونفهموك.